السلام عليكم. هذا الفيديو للسنافر المبتدئين في شغل الغسالات الفل اوتوماتيك. هاي المصلبة طبعا فيها هريان وفيها صدأ مش طبيعي. طبعا اجيت افك المصلبة ما رضيش تفك معي، البراغم صديات حتى المصلبة مكسورة. طيب الحل زي ما انت شايف، بتجيب صاروخ، اذا في عندك صاروخ حجم صغير بكون افضل لانه المخاطر فيه اقل، وبتقص بطريقة فنية، وبدك تحذر من الصاروخ وتكون